بص، هو كلنا عارفين ان اللاعب الانجليزي بيبقى عنده الفرصه الاسهل في الظهور بشكل اكبر، وهو ده بقى اللي بيصعب علينا مهمه الحكم على دانيال ستورج. واللي هيقول لي ليه، هقول له ده لان ببساطه لو ركزت شويه هتلاقي اغلب فترات تالق ستورج هتلاقيها مربوطه باسم حد جنبه. يعني مثلا هتلاقي ان اقوى فتره في مسيرته هتلاقيها في ثنائيته مع سواريز او في ثنائيته مع ستيرلينج. بص خلينا نشوف قصته كامله وبيها احنا نحدد هو انهي لاعب فيهم. ستورج كان من مواليد برمنجهام 89. بدايته بقى كانت في ناشئه اكتر من نادي، سواء كان ناشئ او مع الاكاديميه، واستمر في الانتقالات من سنه 95 لحد سنه 2006. شويه بقى مع كود بوري اثلتيك، وشويه مع ناشئين نادي استون فيلا، واستمر الانتقالات لحد ما انضم لاكاديميه المان سيتي في 2003. وهنا بقى ظهرت موهبته مع اي مرحله بينضم ليها، والنتيجه لده ان يتم اشراك اسمه في قائمه المواهب الصاعده مع الفريق الاول في سنه 2006. والقائمه دي في انجلترا بيكون الاعتماد عليها بشكل اكتر في مباراه الكؤوس. المهم فعلا يكون موجود معاهم اغلب موسم 2006 2007 ما بين الدكه وخارج قائمه المباراه، ولكن على الرغم من انه ظهر كبديل في مباراتين فقط، الا انه كان باين عليه انه موهبه مختلفه، وهيكون اضافه مش بس للسيتي، لا ده كمان للمنتخب الانجليزي. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه ستورج بداوا بالفوز بالاف اي كاب تحت 18 سنه. وهو مش بس كان تالق في المباراه دي، لا ده كمان سجل هدف. وطبعا بعد القصه دي يزداد ثقه عند مدرب الفريق الاول، وفعلا موسم 2008 2009 يكون شارك في 26 مباراه ويقدر يسجل 4 اهداف ويصنع 3. والارقام دي كبيره جدا على ناشئ لا يتجاوز ال 20 سنه. لا وكمان بيلعب في فريق تعبان زي السيتي. وما تستغربش لما اقول لك فريق تعبان، ما هو لما يبقى نادي اكبر اسماء فيه هو جورايت فيليبس والنسخه الاسوأ من روبينيو، فده جميل يعني وكل حاجه، ولكن الاجمل ان ستورج يفوز بافضل لاعب شاب في النادي بتصويت الجماهير. فالنادي ساعتها يقرر يكافئه ويقبل عرض تشيلسي اللي كان بما يقرب من 7 مليون يورو، وفعلا تتم الصفقه موسم 2009 2010، ويكون ظاهر باداء افضل لدرجه انه سجل 10 اهداف وصنع 3 في 26 مباراه. لا ومش بس كده، ده كمان يكون من اهم الاسباب في فوز تشيلسي بالاف اي كاب، وتحديدا بعد ما سجل ثنائيه ضد واتفورد، وبعدها سجل هدف في برايستون وكارديف سيتي، واللي بيها تشيلسي يستمر لمواجهه بورتوسموس في النهائي في المباراه اللي انتهت بهدف دروجبا ويتوج تشيلسي بالبطوله. لا ده كمان قصه البطولات مع تشيلسي ما انتهتش في الموسم ده، وخصوصا لما تعرف ان تشيلسي فاز في بدايه الموسم بالسوبر الانجليزي وكمل الموسم بالفوز بالدوري، ولكن بعدم ظهور ستورج سواء مباراه السوبر اللي فيها كان خارج قائمه المباراه، او الدوري اللي فيه شارك في 13 مباراه كلهم كان بديل وما سجلش غير هدف واحد وصنع التاني. وده بقى اللي خلى بعض الناس ما كانتش تعرف ان هو كان موجود في الفريق اساسا. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي هو شارك فيه لحد الدور الاول بشكل قليل جدا، وده كان طبيعي جدا في وجود اسامي زي مالودا ودروجبا وانيلكا وسلمان كالو، ففرصته بقى في المشاركات هتكون قليله جدا. فالنتيجه لده انه يطلع اعاره نادي بولتون ويكمل الموسم معاهم عشان يكون شارك في 33 مباراه بين الفرقتين وسجل 13 هدف وصنع هدف وحيد، عشان بعدها يرجع تشيلسي ويبدا موسم 2011 2012 بشكل اقوى لدرجه انه سجل 13 هدف وصنع 6، وكان احد اهم الاسباب في فوز تشيلسي بالاف اي كاب، وتحديدا بعد ما سجل هدف ضد كوينزا بارك وبرمنجهام، واللي بيه يستمر تشيلسي لحد الفوز على ليفربول في النهائي بثنائيه دروجبا وراميريز. وده حلو وكل حاجه، ولكن العظمه كلها كانت في دوري الابطال، البطوله اللي تاثير ستورج فيها يتلخص في هدف ضد ليفركوزن في المجموعات، وبعدها اغلب المباراه كان بيكون على الدكه. ولكن المضمون ان تشيلسي فاز بالتشامبيونز ليج بعد ما فاز على بايرن في ركلات الترجيح في سيناريو عجيب، واللي اتكلمنا عنه في اكتر من حلقه سواء بيتر تشيك او روبن او اسيان او ريبيري او غيره وغيره. المهم ان اخيرا ستورج يتوج ببطوله قاريه. لا ومش بس كده، ده كمان اكمالا للعظمه يبدا الموسم المحلي بخساره السوبر الانجليزي ضد المان سيتي ب 3-2، وهو كان صنع هدف في ثنائيه تشيلسي، ولكن بعدها تجيله اصابه في اوتار الركبه واللي تتسبب في غيابه اكتر من شهر، عشان بعدها يكون ظهر بان هيكون في عدم اعتماد عليه من المدرب دي ماتيو، وخصوصا في فتره تغيير الجلد لتشيلسي بقدوم توريس وهازارد وماتا واوسكار. وطبعا النتيجه لده يتم قبول عرض ليفربول اللي كان بما يقرب من 15 مليون، وفعلا يتم انضمامه في اهم فتره في مسيرته. ومش بس مسيرته هو، لا ده كمان ليفربول، لان الفتره دي كانت الانتفاضه وعوده اسم ليفربول للقمه بعد غياب فتره كبيره. والمهم ان ستورج يقضي الدور الثاني من موسم 2012 2013 بمشاركه في 28 مباراه ما بين الفرقتين، واللي قدر يسجل فيهم 13 هدف وصنع 6، وده كويس وكل حاجه. ولكن العظمه بقى كانت في الموسم اللي بعده، واللي بدا ستورج بانفجار من كل الجهات لدرجه انه سجل 25 هدف وصنع 9 في 33 مباراه، يعني عدد اهدافه يتفوق على عدد مشاركاته في المباريات. لا استنى، ده الموضوع كبير، ده انا لسه هقول لك ان في اول 9 جولات في الدوري قدر يسجل في 8 مباريات فيهم، وبعدها يجي له تمزق في رباط الكاحل ويكون سبب في غيابه بما يقرب من شهر ونص، يسكت بقى ويهدى. لا بعدها يرجع يسجل في اول 6 مباريات بعد الاصابه، واللي بيهم يكون اول لاعب في تاريخ ليفربول يسجل في 7 مباريات متتاليه، لانه سجل في اخر مباراه قبل الاصابه. لا وكمان اكمالا للعظمه يسجل في المباراه الثامنه، واللي بيها يكون تاني لاعب في تاريخ الدوري الانجليزي يسجل في 8 مباريات متتاليه، وده جميل وكل حاجه. ولكن كل ده اتحطم بموقف جيرارد الشهير اللي بيه اهدى الدوري للمان سيتي في الاوقات الاخيره. ولكن على الرغم من ده الا ان تالق ستورج يكون السبب في انضمامه لفريق العام في الدوري الانجليزي، وكمان يكون تاني هدافين الدوري بعد زميله في الفريق سواريز، متفوقا
ولكن على اسامي كبيره زي روني ويايا توريه واجويرو، ويكون موسم عظيم، ولكن كان هيبقى اعظم بعدم حدوث موقف جيرارد. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه اتحطمت اهداف كتير لليفربول وستورج، وده مش لانه سجل 5 اهداف وصنع هدفين، ولا عشان رحيل سواريز لبرشلونه، واللي كان بيشكل معاه ثنائيه من اقوى الثنائيات في الدوري الانجليزي، واللي هم بعدها حاولوا يعوضوها ببالوتيلي او ستيرلينج، ولكن مين هيعوض سواريز في 2013 اذا كان سواريز نفسه صعب يعوض النسخه دي من مستواه. المهم ان كل ده صعب وكل حاجه، ولكن الاصعب بقى هو اصابه ستورج في الفخذ اللي كانت سبب في غيابه اكتر من 5 شهور، واللي بيها انتهى موسم ستورج، عشان بعد الاصابه يبدا موسم 2015 2016 متاخر طبعا بسبب الاصابه، ولكن قدر يشارك في 25 مباراه ويسجل 13 هدف ويصنع هدفين، ويكون من ضمن الاسباب في وصول ليفربول لنهائي كاس الرابطه بعد ما سجل هدفين ضد ساوثهامبتون، واللي بيه مستمر ليفربول لحد مواجهه السيتي في النهائي، وفي المباراه اللي فيها السيتي قدر يفوز بركلات الترجيح، وده صعب وكل حاجه، ولكن الاصعب بقى كان مشوار النادي في اليوروبا ليج، البطوله اللي فيها ظهرت ثنائيه ستورج مع رحيم ستيرلينج، الثنائيه اللي كانت مصدر القوه الاكبر للنادي. ولكن على وجه الخصوص فستورج بدا البطوله بهدف في الفوز على اليونايتد في دور ال 16، وبعدها باداء اروع تسجيل هدف وصناعه الثاني في الفوز على فياريال في قبل النهائي، عشان بعدها يصعد لمواجهه اشبيليه في النهائي، في المباراه اللي اشبيليه تفوق فيها بثلاثيه مقابل هدف، وكان ستورج هو اللي سجل هدف ليفربول الوحيد، واللي بيها يكون من اصعب المواسم على ستورج من كل الجهات، عشان بعد النهايه الصعبه دي يبدا موسم 2016 2017 بمشاركه في 27 مباراه وتسجيل 7 اهداف وصناعه 3، وقله الارقام دي كانت بسبب تجديد اصابته في الفخذ اللي اتكررت اكتر من مره في الموسم ده، واللي بيها يورجن كلوب بيقرر اضافه بعض الاسامي لبدايه مشروع ليفربول الجديد، زي مثلا اللاعب المصري اللي كان اسمه محمد صلاح، اللي بيقولوا عليه كان ليه تجربه مع مورينيو في تشيلسي وفشلت، وهو حاليا بيلعب في روما، وفي لاعب تاني سنغالي بيلعب في ساوثهامبتون اسمه ماني، وممكن يكونوا اضافه للفريق. ما علينا، المهم بعدها ستورج يرجع يبدا موسم 2017 2018 بمشاركه قليل جدا، وده ما يكونش بسبب اصابته ولكن بسبب تالق الثنائي الافريقي، وده بقى اللي خلى ستورج مع نهايه الدور الاول يطلع اعاره لنادي وست بروميتش، واستمر معاهم لحد نهايه الموسم عشان يكون شارك في 20 مباراه ما بين الفرقتين وسجل 3 اهداف وصنع زيهم، وعشان بعدها ستورج يرجع ليفربول ويبدا معاهم موسم 2018 2019 بمشاركه في 27 مباراه وتسجيل 4 اهداف وصناعه 2، وما يكونش ليه دور في اغلب اوقات الموسم سوى تسجيله هدف في الفوز على باريس سان جيرمان في بدايه دوري الابطال، وصناعه هدف لماني في الفوز على النجم الاحمر، عشان بعدها يكمل اغلب اوقات البطوله على الدكه. ولكن على سيره البطوله كلنا عارفين ان ليفربول تالق، وطبعا ما حدش يقدر ينسى ريمونتادا اوريجي على برشلونه في قبل النهائي، عشان بعدها ليفربول يواجه توتنهام في النهائي في المباراه اللي بدات سهله جدا بهدف صلاح في الدقيقه الثانيه، عشان بعدها يجي اوريجي ياكد الفوز بهدف في اخر الاوقات، واخيرا يتوج ليفربول بالبطوله لاول مره منذ نهائي اسطنبول الشهير، وده بالنسبه للوجه العام للنادي. اما بقى لو جينا للخصوص فبالبطوله دي هيكون ستورج اول لاعب انجليزي يفوز بالبطوله مع فريقين، وطبعا بعد العظمه دي النادي يقرر يكافئه فيقرر ما يجددلهوش، وطبعا ده كان متوقع، لا ده كمان كان اغلب الناس شايفه ان القرار ده كان ممكن يجي بدري شويه، وفعلا يتم رحيل ستورج ويتم انتقاله لنادي ترابزونسبور، ويبدا معاهم موسم 2019 2020 بمشاركه في 16 مباراه، وعلى الرغم من اصاباته اللي كانت اغلبها بسبب اللياقه البدنيه الا انه قدر يسجل 7 اهداف ويصنع 4، ويكون من اهم الاسباب في فوز ترابزونسبور بالدوري، ولكن سوء لياقته يكون احد اسباب فسخ العقد مع النادي ويستمر بدون نادي من مارس لحد اكتوبر 2020، وبعدها يتم انضمامه لنادي برايس جالوري الاسترالي، وفعلا يبدا معاهم الموسم الحالي وهو مشارك الى الان في 6 مباريات فقط، وقله المشاركات دي كانت بسبب اصابته في الفخذ اللي لسه راجع منها بعد غياب اكتر من شهرين، وده بقى اللي ياخدنا لارقامه واللي هي هتكون لحد اعداد الفيديو واللي هو مايو 2022، واللي تتمثل في المشاركه مع الانديه في 335 مباراه ما بين تشيلسي وليفربول والمان سيتي وغيرهم، واللي قدر يسجل فيهم 119 هدف وصنع 45 وفاز فيهم بالدوري الانجليزي ومرتين الاف اي كاب ومره الدوري التركي، وطبعا ده غير فوزه بالتشامبيونز ليج مرتين وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب اللي بداها بدري جدا وقدر يشارك في 64 مباراه وسجل فيهم ما يقرب من 31 هدف. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.